تؤجل العمل اليوم الى الغد بل الى بعد الغد. يا عم انت الناس بتعد الوقت وقتها بالثواني. احنا لسه ان شاء الله سنعمل. يا عم انت النهارده بالمناسبه بكره يبقى الحكومه دي بقى لها 100 يوم. السؤال بقى، مش نحاسب حضرتك بعد ال 100 يوم شهر عسل؟ سعادتك ايه اللي انجزته؟ يعني سؤال هام ودلوقتي فيما يتعلق بمساله العداله الاجتماعيه. ما احنا دلوقتي هنيجي الناس طلعت تفاجئ يوم الثلاث 25 يناير كانت عاوزه مطلب واحد، ازاحه وزير الداخليه. يوم الجمعه 28 يناير 2011 مطلب واحد، ازاحه الوزاره. مش كده؟ من يوم السبت 29 يناير لحد يوم 3/7/2013 يوم الاربعاء لما الناس نزلوا بيطلبوا بحاجه: عيش، حريه، عداله اجتماعيه، كرامه انسانيه. العيش ده اقتصاد، الحريه سياسه، العداله الاجتماعيه اقتصاد، الكرامه الانسانيه اقتصاد. 75% من مطالب البشر اقتصاد والربع سياسه. سيادتك عملت الاقتصاد، الناس لسه قاعده عرايه ومشلحه. سيادتك عملت السياسه، لسه ما فيش حاجه. طب سعادتك بقول لك وانا معايا عصايه سحريه اضرب الارض طلع بطيخ. ما كويس، ربنا يوفقك. سعادتك ما معكش عصايه ومش قادر تعمل وتعبان وبتنهج وبتيجي ترفع واجبك بتنهج. ربنا يوفقك وقت في البيت وقت واحد تاني يسوق لنا. هات واحد يسوق لنا يا بيه بس خلص. طب لو انت بكره، عشان الاستاذ فتحي محمد بيقول جمال خلينا صراحه، لو الراجل ده معاه الحلول والعصا السحريه لماذا لا ندعمه ليكون وزير او مسؤول ويكون صوته مسموع للدوله ومشاكلنا تتحل؟ لو انت بكره الصبح بقيت وزير، ايه القرارات اللي هتاخدها؟ المهم وزير ايه دي واحد. انا مش اولا انا لا اصلح اكون وزير مع الطاقم ده، والحكومه مش هتجيبني في يوم من الايام لعده اسباب كتيره جدا. دي واحد. اثنين، انما انا هقول لو انا مكان الوزير. طب انت لو بايدك تختار انهي وزاره؟ الصح الصح يعني يا استثمار يا ماليه، ونائب رئيس وزراء فيها علشان يسيطر على المجموعه الاقتصاديه وتمشي. ايه القرارات اللي تاخدها؟ واحد، اشيل المستشارين بالكامل وانا قاعد. اثنين، حد اقصى الهامش الربح يبقى موجود في السلع وتتحدد كده. الملابس النسيجيه 20%، الحاجات الغذائيه 25%. هيقوم عليك الناس كل واحد هيقول لك انت بتخرب بيوتنا وبتاع. مين اللي قال كده؟ ما انا عارف تكاليفته بقى. اما يبقى طن الاسمنت بيتكلف 158 جنيه ابيع ب 650. ما هو انت جايب واحد فاهم. انت تعالى يا ابني، انت ب 158 جنيه كتكوت، مش ده التكلفه بتاعتك؟ يبيع ب 650 يا راجل يا جبار. طبعا نائب رئيس وزراء تقول له يا كتكوت. طبعا يا كتكوت وابو كتاكيت كمان. يبقى دي حاجات مهمه. انا سيادتك عندي 183 سفاره بره، مش كده سعادتك؟ و183 مكتب بره. امريكا فيها 78. اعمل لي سفير اقليم مخصص الناس اللي موجوده. السؤال، الراجل اللي هو المستشار او القنصل التجاري لاي دوله، شغله الباشا ايه؟ عشان نبقى عارفين بس انت بتكلم مين وانا الباشا شغلته ايه؟ مش كده؟ ايجاد فرص استثماريه وعمل ليا. سؤال، راجع الناس دي خلال 20 سنه عملت ايه؟ ايه الفرص اللي جابوها لي؟ ما جابش حاجه. وهذا كتكوت في قلب بيتكم، ربنا يوفقك. نجيب كتاكيت تاني تشتغل. هو ده الكلام يا بيه. النهارده المصانع المتوقفه عندي 4000 مصنع. خد بال حضرتك، مصنع وفندق وقريه سياحيه ومنشاه ومؤسسه، مش كده؟ الصبح يرجعوا العمل. طب يرجعوا ازاي؟ هيقول ما خلينا معقولين برضه. يرجع ازاي؟ تعالى يا عم، الناس دي عليها مديونيه، 90% منهم مديونيات مع الحكومه والبنوك، مش كده؟ تعالى يا عم بنك، انت عاوز كام منه؟ عاوز من ده مليار جنيه مثلا، مش كده؟ طب لو الراجل جاب لك المليار وجاي يتفاوض، هتديهم له كام؟ 400 500 600. في حاجه بقى الفواش الفوائد المهمشه والغرامات والتاخير والكلام ده. لا، انا عاوز اديك يا بنك المليار جنيه بتاعك بالكامل عشان المصنع ده يشتغل. طب اديهم لك منين؟ تقييم المصنع ده في 30/6/2013 انت كان راس ماله مليون، النهارده راس ماله هيبقى 2-3 مليار جنيه. تخش حضرتك باسهم معاه، بتاع التامينات المتاخر اسهم معاه، يبقى اسمه توريق الديون. ده كلام اقتصادي معروف. القصه دي تاخد لها قد ايه؟ شهر بالكتير. المصانع دي تشتغل ما عليهاش مليم مديونيه واحده، مش كده؟ بعد سنه السهم ابو 10 جنيه البنك يقدر يبيعه ب 12 و13، يبقى خد مديونيته بالكامل. زود المحفظه بتاعته اللي موجوده، المصنع اشتغل. طب وهنا ما المساله سهله كده وبسيطه كده وواضحه كده كل هذا الوضوح، ما بتتعملش ليه؟ ايدي مرتعش، عشان اجيب لك من الاخر. ايدي مرتعش يا بيه. انا نائب رئيس وزاره الشؤون الاقتصاديه، اطلع اتكلم في مصالحه مع النظام الاسبق والسابق؟ يا سيدي الفاضل، صالح المواطن اللي ماشي عريان ده الاول، اكله الاول. انت شغلتك اقتصاد. انا مالي انا ومال نظام سابق ولا اتنقل على عين ابوه هو ولا اللي قبليه؟ انا مالي ومال الليله دي؟ مش فيه قضاء بيحكموا؟ ما يروح يا عم يخلصوا قضاياهم بره. هو انت عندي سؤال معلش عشان الوقت.
هو اللي حضرتك بتقوله ده في حد تاني عمله قبل كده ولا ده يعني دول عملته؟ في دول طبعا. زي مين؟ ماليزيا عملت الكلام ده. بلا المانيا لما جت تضم المانيا الشرقيه ليه؟ فكانت المانيا الشرقيه حالها كده متنيل بعينه زي حالتنا كده. جم قالوا تعالى يا عم في مصانع عندكم؟ والله كويس. هتاخد مصنع بكام؟ قال لي خده مجانا. واحد فرنك واحد سوري مارك واحد خده، والمصنع بس خلال 24 شهر يكون شغال وانت مطوره والعماله موجوده. اشتغلت المصانع بس. يعني في تجارب سابقه طبعا. ماليزيا طبعا ماليزيا والمانيا اندونيسيا دخلت في الكلام ده. سنغافوره كانت لا مؤاخذه حته قد الاستوديو ده كده اللي احنا فيه لا مؤاخذه، وكلها الجزر بتاعها. يا بيت سعادتك سافرت سنغافوره اكيد. المطار بتاعها فين يا باشا؟ مش في البحر. مش كده؟ وانت نازل الاول تحس ان انت هترشق بالطياره. ده ممر عاملينه بنوه في البحر. مش كده؟ انت عندك اراضي يا باشا. قرار واحد يطلع خلال 60 يوم جميع مصانع كثيفه استخدام الطاقه، الحديد والاسمنت والاسمده والسيراميك والورق والالومنيوم. تعالى يا بهوات احنا بعد 60 يوم هنديكم الحاجه بالسعر العالمي، بس هدلكم تجيبوا الحاجه رخيصه منين؟ المانيا اكبر مصنع للعربيات فيها، مش هقول اسمه عشان ما تقوليش اعلان، مش كده؟ شغال بالقمامه لا مؤاخذه. انا رحت هناك وشفته. تنزل الزباله زي ما هي كده، لا فرز ولا نيله، تطلع طاقه، الطاقه تشغل المصنع هناك. مش كده؟ في اكتر من الزباله عندنا. ده احنا مليانين زباله. مش كده برضه؟ زي الفل ولا غلط؟ صاحب المصنع ده هيكلم الزبال وهو يجيب له عربيات يقول له هات لي القمامه لان دي المدخلات بتاعته، ولا غلط؟ خلصت الزباله، طلعت الطاقه، وفرت 80 مليار جنيه كل سنه المصانع دي بتاخدها. اذا لما نقول ان العداله الاجتماعيه، فاحنا لازم الاول نبقى عندنا تعريف واضح. طبعا. 2 يبقى عندنا خطه واضحه كمان موجوده. طبعا. 3 انه احنا لحد دلوقتي مهما قعدنا نقول طبقا للتعريفات اللي حضرتك قلتها عن العداله الاجتماعيه فهي تتحقق بدايتها ولكنها لم تتحقق. يعني انا مش هعرف ارضي كل الناس. طبعا. بس انت رضيت السواد الاعظم. تمام؟ انت ما تقدرش الناس كلها بتجمع على حاجه. السؤال هنا اتفضل. يعني هو المساواه امام القانون والمساواه في الفرص. طبعا. مش ده مساله طبعا. مهمه جدا. طبعا. ما هو ده بيه، ما احنا لذلك قلنا ايه بيه؟ اول الكلام قلت لحضرتك القانون يعلو ولا يعلى عليه. العقوبه على الفعل السلبي ده مهم ينشط الامه. عقوبه على الفعل السلبي يعني ايه؟ نشرحها بسرعه. حضرتك انا وانت، انا موظف وسيادتك جاي خدت منك رشوه عشان اعمل لك الشغلانه، نخش احنا الاثنين السجن، سعادتك تشهد عليا تخرج وانا اتسجن، مش كده؟ طب انت ورقك سليم جدا وجبته لي وانا قلت طب والله العظيم ما انا عامله وحطيته في الدرج، ده عقوبه على الفعل السلبي. يتخصم قيمه الفلوس دي مني واترفد انا، او ما انا يجي الاستاذ جمال بالورق قبل ما يقعد يشرب كوبايه الشاي يكون الورق خالص بتاعه، لان انا محدد له مواعيد معينه. هو ده الكلام اللي هو بنقول العياريه او المعايره في السلعه او الخدمه. انا مش جاي اقعد لي 420 دقيقه نشرب شاي وقهوه وليموناته وشجرتين وزي الفل، لا يا كتكوت، انت بتشتغل الشغل بتاعك ده وفقا للمعايير اللي موجوده. طيب على اي الاحوال يعني الموضوع لسه مفتوح والملف ما خلصش، بس لازم يبقى في سرعه في الاداء. معلش خلينا احنا نعمل اللي علينا ونشوف. طيب يعني ويمكن من المهم ان احنا مع اوائل الاسبوع اللي جاي حضرتك تكون موجود معانا برضو نتكلم على هو ايه رؤيه الحكومه الاقتصاديه بعد 100 يوم. حصل ايه؟ ونشوف حصل ايه وهم ناويين يعملوا ايه او المفروض يعملوا ونديهم نصيحه من عندنا. بشكرك شكرا جزيلا دكتور